يا ربي عبدك يرجو الفضل من ربه لكي يرى نعمة الأبناء من صلبه، يرجوك والدمع هطال بمقلته، وشوقه عريم والحزن في قلبه. يا ربي فارحم ضعيفا مذنبا وله، ظن بك الله أن يرتاح من كربه، إذا رأى ما حباه الله من ولد لغيره ورأى الأطفال في دربه. يتوق شوقا إلى طفل يلاعبه، يا ربي فازرع جاذب الأرض من خصبه، إن كنت تحرمه من أجل معصية إليك يبرأ يا ربه من ذنبه. ما خاب من بات يدعو باكيا واجلا حتى وإن يئس الأفذاذ من طبه، فأنت أكرمت إبراهيم في كبر وزوجه عاقر قد زدت في كسبه. عبد ضعيف مضى يرجوك في وله، فاسق الفؤاد المعنى هام في شربه. يا ربي أكرمه بالأولاد وابن له مجدا وبارك له يا ربي في حبه. وصلي يا ربنا ما غيمة سكبت ماء الحياة لتحيا الأرض من عذبه، على الحبيب وخير الخلق سيدنا، واكتب لنا الخلد يا مولاي في قربه.